أو جنرال اسم العلامة التجارية في مكيفات الهواء بواسطة فيجيتسو جنرال اليابان. الآن نقدم لكم أنظمة ال VRF في أسواق الشرق الأوسط. VRF يعني نظام تدفق متغير لمادة التبريد، يوفر بالطاقة، مرونة في التصميم، وسهولة في تركيب مكيفات الهواء للأبنية. هذه المرة تقدم أو جنرال الجيل الجديد لأنظمة VRF AirStage V3 السلسلة الاستوائية. مراحل نشوء أو جنرال VRF. في عام 2001 أول جيل VRF يقدم في أسواق الشرق الأوسط بساعات تصل لغاية 10 قوة حصان وتكنولوجيا 3 ضواغط. في عام 2013 تم إعلان الجيل الثاني من ال VRF بساعات تصل لغاية 42 قوة حصان وميزات عديدة مثل 4 وجوه من المبادل الحراري وتكنولوجيا دفع العكس الإلكتروني المتغير انفرتر. فيجيتسو جنرال تقدم المزيد من التكنولوجيا المتطورة، ففي عام 2016 تم إعلان AirStage V3 السلسلة الاستوائية التي تعمل في درجات الحرارة المحيطة العالية وساعات عالية وبتكنولوجيا العكس الإلكتروني المتغير انفرتر لجميع الأجزاء. مميزات نظام VRF الجديد AirStage V3 الاستوائي: هناك 3 مزايا رئيسية: أداء عالي، توفير عالي للطاقة، وموثوقية عالية. كخاصية الأداء العالي، تشكيلة ممتدة للوحدات الخارجية من 8 قوة حصان ولغاية 16 قوة حصان، تساعد على صنع أنظمة سعة كبيرة، وذلك باستخدام الوحدة الخارجية الرائدة 16 قوة حصان. تعدد تشكيلة الوحدة الخارجية يساعد في صنع أنظمة متنوعة من التشكيلات مجموعة، ابتداء من النظام الصغير 8 قوة حصان ولغاية النظام الكبير 48 قوة حصان، وذلك حتى 32 مجموعة. بفضل نظام السعة الكبير الآن من الممكن تبريد مساحة مبنى كبير، وذلك بتوصيل كحد أقصى 55 وحدة داخلية. تركيب ذكي كخاصية الأداء العالي. لعل أنظمة سعة كبيرة أنظمة ال VRF الجديدة تتطلب عدداً أقل من الوحدات الخارجية. مما يؤدي إلى توفير المساحة، توفير الكلفة، وتوفير وقت التركيب. علاوة على ذلك، مرونة في التصميم كخاصية الأداء العالي. المرونة في أعمال أنابيب النحاس تسمح في إطالة إجمالي طول التمديد لكي يصل كحد أقصى 1000 متر. طول التمديد الفعلي 165 متر. أيضاً النظام يسمح ب90 متر كطول تمديد من أول تفرع ولغاية آخر وحدة داخلية. من ناحية أخرى، يؤخذ بعين الاعتبار المرونة في تركيب الوحدة الخارجية.
تركيب الوحدة الخارجية في أي مكان، سواء في المساحات المفتوحة أو في غرف، مع نظام الدكت للطرد. التوفير العالي للطاقة واحدة من أهم خصائص ال VRF. كفاءة الطاقة في ال VRF الجديد تتزايد بشكل كبير مع تكنولوجيا فيجيتسو جنرال. تكنولوجيا كمبريسر ضاغط نوع DC بدافع العاكس الإلكتروني المتغير انفرتر، محرك مروحة بعاكس إلكتروني متغير انفرتر DC النوع. تم استخدامها بالإضافة إلى كفاءة عالية لآلية التحكم بتدفق المبرد. والعملية المتطورة لآلية التحكم تم استخدامه أيضاً. ولمزيد خاصية الموثوقية العالية حتى في الظروف القاسية في الشرق الأوسط، نظام ال VRF يعمل بشكل مستمر في درجات الحرارة العالية المحيطة. بالإضافة إلى جميع الأجزاء المعدنية، زعانف سطح المبادل الحراري، مكونات لوحة التحكم، والأجزاء الكهربائية. كل هذه المكونات مصانة ومعالجة ضد التآكل للحماية ضد أجواء الشرق الأوسط القاسية. وفيما يتعلق بالوحدة الداخلية، أنواع متعددة من الوحدة الداخلية متوفرة في التشكيلة، مثل وحدة الدكت صغيرة، وحدة الدكت ذو الضغط الاستاتيكي العالي، كاسيت ب4 اتجاهات، والمزيد، الذي من الممكن اختيارها من 11 نوع و74 موديل. علاوة على ذلك، للتحكم بإدارة مكيفات الهواء وكتحكم منفصل بحرارة الغرفة، هناك عدة أنواع من أجهزة التحكم المنفرد متوفرة، مثل النوع اللاسلكي والنوع السلكي مع ميزة الإضاءة الخلفية. من ناحية أخرى، أجهزة تحكم بلوحة لمس متوفرة أيضاً للتحكم المركزي لكل طابق بالمبنى، وأيضاً أنظمة تحكم متوفرة للتحكم المركزي، وأيضاً أنظمة تحكم متوفرة للتحكم المركزي الكبير للمباني. ليس هذا فحسب، لمتابعة حالة التشغيل لأنظمة ال VRF، حالة الأخطاء أو الأعطال من أماكن بعيدة وعبر الإنترنت، الآن من الممكن مع شبكة أدوات المتابعة الذكية من فيجيتسو جنرال. أو جنرال، توفير عالي للطاقة، قابل للعمل تحت درجات الحرارة المحيطة العالية. نظام ال VRF الجديد إيرستيج V3، السلسلة الاستوائية من فيجيتسو جنرال المحدودة اليابان.